Hello everybody and welcome to our new lesson on simplified English. أهلا وسهلا فيكم جميعا بدرس جديد من دروس تعلم اللغة الإنجليزية على قناة simplified English. إذا كان هذا الدرس هو الأول لك على القناة، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلك الإشعارات الجديدة، ولا تنسى دعمنا باللايك إن أعجبك الفيديو وكتابة التعليقات إن كان هناك عندك رأي أو تعليق. دعونا نبدأ بعد هذا الفاصل القصير. Let's get started. وبركاته. معكم زكريا الحسن في سلسلة تعلم اللغة الإنجليزية من الصفر على قناة simplified English. اليوم سوف نتعرف على مجموعة من المفردات والكلمات الهامة والكثيرة استخدام في اللغة الإنجليزية. سوف نبدأ مع كلمات التحيات والسلام والكلمات البسيطة. hello hello hi hi بمعنى مرحبا. هلو تأتي أكثر رسمية، يعني تستخدمها عندما تريد التحدث أو الكلام مع أناس لا تعرفهم أو تكون قد قابلتهم لأول مرة. My name is اسمي كذا، يعني إذا اسمي عمر مثلا my name is عمر، اسمي محمد my name is محمد. وهناك صيغة ثانية وهي I am محمد I am عمر I am علي. إذن صيغتين. Good morning بمعنى صباح الخير. good morning. good evening مساء الخير. good evening. goodbye إلى اللقاء. how are you بمعنى كيف حالك، وهناك أيضا how is it going أيضا بمعنى كيف حالك، ويكون فمثلا تقول I am fine I am good I am very well. How old are you يعني كم عمرك. I am 30 years old أي 30 سنة. لا تنسى أن تقول كلمة old. الآن سوف نتعرف على بعض المفردات الهامة، وسوف نقوم بوضع هذه الكلمات في جمل ليسهل علينا تذكرها فيما بعد. يعني أفضل طريقة لحفظ الكلمات الجديدة هي حفظها ضمن جملة، يعني تحفظ الكلمة مع الجملة، أسهل عليك تذكرها لاحقا. nice بمعنى لطيف. people are very nice here يعني الناس لطيفون هنا. people are very nice here. also بمعنى أيضا. I am also studying English أنا أيضا أدرس الإنجليزية. I am also studying English. new بمعنى جديد. This car is new يعني هذه السيارة جديدة. look at بمعنى ينظر إلى. I always look at the sky. لا ننسى هنا كلمة the، فنقول the sky. لماذا لم نقل I always look at sky؟ لأن كلمة sky هي من الأسماء الفريدة من نوعها، يعني من الأسماء التي يوجد منها نوع واحد. قلنا earth sky sun moon، هذه الكلمات نستخدم معها the، وقلنا the هي مشابهة لآلة التعريف في اللغة العربية، ونقول the sky. هناك لفظان لهذه الكلمة، إما نقول the أو the. كيف لي أن أعرف كيف أعرفها؟ إذا بدأت الكلمة التي تأتي بعد the إذا بدأت بحرف consonant يعني حرف ساكن نقول the يعني بفتحة the. أما إذا بدأت الكلمة بأحد حروف الفاولز الخمسة A E I O U فإننا نقول the. فمثلا كلمة orange نقول the orange ولا نقول the orange. هنا نقول the sky. I always look at the sky. use بمعنى يستخدم أو يستعمل. You use the internet every day يعني أنت تستخدم الإنترنت كل يوم. You use the internet every day. find بمعنى يجد أو يعثر على. I can't find my keys. soon بمعنى حالا. He is living soon يعني هو سيغادر حالا. He is living
soon. important. important بمعنى هام أو مهم. This idea is very important. This idea is very important. يعني هذه الفكرة مهمة جدا. sick. sick. sick بمعنى مريض. The boy is sick. The boy is sick. practice. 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 practice بمعنى يتدرب أو يتمرن على. I should practice for the test. I should practice for the test. يعني يجب أن أتدرب للفحص. The test. need. need. need بمعنى يحتاج. We need more water. We need more water. يعني نحتاج لماء أكثر. service. service. service بمعنى خدمة. Their service is good. Their service is good. خدمتهم جيدة. Their service is good. سوف نقوم إن شاء الله بتكملة هذه السلسلة، سلسلة الكلمات والجمل الكثيرة استخدام في اللغة الإنجليزية في دروس لاحقة إن شاء الله. تقبلوا تحيات أخوكم زكريا الحسن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.